الطريقة البنات هي كيف ما قلت لكم، كتكليكيو على هاد ال bouton هذا صافي، وهذا غتقابلوه مع البوطاغاز ديالكم تقربوه. انا غتشاهدوا معايا دابا الطريقة كيف ما كتشوفوا. يعني كليكيت غير على هاد ال bouton هادي صافي. غادي نعاودها معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا يعني الطريقة هي كتكليكيو غير على هاد البوطونه هادي صافي البنات، وكتخبيوها. غتبان لكم غير صغيرة، غتنفعكم وقت الوقيته اللي تقدروا واحد الوقت الحزه. هي وحده وصلت حتى لهنا. كنقول لك اختي بارطاجي هاد الفيديو هذا مع كاع الاصدقاء ديالك ومع كاع الناس اللي كتعرفي، ربما تفيدهم ويحتاجوها حتى هما شي نهار. شكرا. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين كلشي مزيان. غادي نشارك معكم واحد الطريقة البنات الا خطرات لكم البريكه، واحد الطريقة اللي رائعة، طريقه اللي فعاله جدا، وطريقه اللي ما غاديش تطيح لكم على البال. مثلا خطرات لكم البريكه وما عندكم حتى شي حد، يعني ما كنتو زربانين، الحوانت مثلا سادين ولا بعاد عليكم ولا ما كاينش اللي غيسخر لكم. هاد الطريقة هادي اللي غادي نوريها لكم ان شاء الله في هاد la vidéo هذا، غادا تنفعكم بزاف بزاف بزاف، وفكره اللي هي رائعة. كنتمنى انها تعجبكم، والى عجبتكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالنا، وتبارطاجيوها ربما باش المعلومات تفيد الجميع، ربما تطيح في شي حد اللي محتاجها. الطريقة هي ملي كتخسر لكم هاد البريكه هادي كيف ما كتشوفوا، ما كتبقيش باقا عامرة وكل شيء، ولكن ما كتبقاش تبغي تشعل. كيف ما كتشوفوا ما تبقاش تبغي تشعل لينا. كما قلت لكم ملي كتخسر ليها الحجرة صافي كتلاح، ما كتبقاش خدامه ولا صالحه، وكيبقى عندها حتى شي حل. شنو كديروا؟ كتجيبوا واحد البريكه اللي كنظنش انها ما غاديش تكون كاينه في شي دار، اللي هي هادي البنات. هاد البريكه هادي كيف ما كتشوفوا انا شريتها، خدمت بها واحد المدة، من بعد ما بقاش كتبغي تطرطق ليا، واللي شفتوها انا خبيتها ما لحتهاش، واي واحد غتكون عنده يقدر يلوحها، ولكن دابا راه كنظن ضروري غتكون في البيت ديالكم. الطريقة ديالها اللي غادي تخدموا بها، وهاد الطريقة غتبقى مدى الحياة، غتنفعكم بزاف بزاف. فين ما تجيبوا هاد البريكات غتخزنوهم، وغنوريكم دابا الطريقة شنو هي. الطريقة هي غادي تشدوها. الطريقة البنات هي غادي نشدوها، غادي تحلوها، ما غادي نتحلوها. هذه دابا ما كانت محلولة وبغيت نرجع نصورها معكم. هذه كتكون هنا الداخل، فهمتوا البنات؟ كتكون هنا الداخل. هذه البنات هادو صافي غادي ما عندكم ما ديروا بهم، كلشي على هذه البنات هي كلشي. هذه غادا تبقى خدامه. هاد السلك هذا اللي كتشوفوه نتوما بسيط، غتقولوا ما داير حتى شي حاجة، هذا غينفعكم في وقت الحزه، ينفعكم في الوقيته اللي تقدر. هاد البريكات هادو ولاو كيخسروا بزاف، غير كتجيبوهم كيف ما كتشوفوا باقا عامرة، كتخدموا بها بحال الشهر وشنو كتلاح، ما كتبقاش صالحه. donc هادي كتخدامه لكم مزيانه، واخا تبان لكم بسيطة ولكن راه هي الحل. اللي بغيت نقول لكم البنات، هذه اللي غتشوفوها نتوما بسيطة، انا غادا نجرب معكم الطريقة وغادي تشوفوها بعينيكم. هذه البنات غتنفعكم. هذه اللي غتقولوا نتوما شنو كتخربق لينا، هذه البنات غتنفعكم على وحده الليل، تنفعكم على جوج الليل، تنفعكم على 12 الليل. مثلا تخسر لكم البريكه، مثلا تكونوا باغيين تشعلوها وتخسر، ما تقدروش تطقوا على الجيران، ما تقدروش تفيقوا الناس، ما تقدروش وخاصكم تشعلوا البوطه. هذه راه غتنفعكم بزاف بزاف بزاف. انا غادي نجرب معكم دابا الطريقة ان شاء الله. نجرب معكم البنات كيف ما نفعتني تقدر تنفعكم ان شاء الله هاد التجربة اولا هاد الفكرة هادي. غتشعلوا، غادي نشدوا، غتوركوا على هادي، راه بحال البريكه كيف ما كتشوفوا، توركوا عليها صافي، كتشعل من هنا. الطريقة البنات قلت لكم هي غادي تشعلوا بحال تشعلوا البريكه ديالكم. كاينه هاد البوطونه هنايا وتكليكيو عليها بحال هكا. هانتوما غتشوفوا معايا دابا التجربة. الطريقة البنات هي كيف ما قلت لكم، كتكليكيو على هاد ال bouton هذا صافي، وهذا غتقابلوه مع البوطاغاز ديالكم تقربوه. انا غتشاهدوا معايا دابا الطريقة. كيف ما كتشوفوا. يعني كليكيت غير على هاد ال bouton هادي وصافي. غادي نعاودها معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا يعني الطريقة هي كليكيو غير على هاد البوطونه هادي صافي البنات وكتخبيوها. غتبان لكم غير صغيرة، غتنفعكم وقت الوقيته اللي تقدروا واحد الوقت الحز. هي واحد الوصفة هنا كنقول لك اختي partager هاد الفيديو هذا مع كاع الاصدقاء ديالك ومع كاع الناس اللي كتعرفي، ربما تفيدهم ويحتاجوها حتى هما شي نهار. شكرا لكم. بزاف على المشاهده، دمتم في رعاية. مع السلامه. في هذا الفيديو هذه غادي نضرب بكم دويره في القناة ديالي البسيطة اللي هي قناة صديقه محبوبه تيفي. كيف ما كتشوفوا هادو هما الفيديوهات اللي عندي في القناة. كيف ما كتعرفوا القناة ديالي متعددة المحتوى، فيها بزاف ديال الحوايج. كنصور معكم القناة محبوبه تيفي، الاراء ديال المتابعين ديالهم، وكذلك الجديد على العروض بيم الوطنية. كيف ما كتعرفوا بيم كتجيب العروض الوطنية يوم الجمعة ويوم الثلاثاء، كنصورهم معكم بطبيعة الحال، وكنصور لكم الآراء ديال الناس اللي مجربين شي حاجة من بيم، واش تقات ليهم ولا لا. وكذلك كنهضر معكم على شي قضية مغربية، قصص مغربية كذلك، وكنقدم لكم كذلك حتى بعض التصاميم التقليدية بحال الجلالة، قفاطن، يعني داكشي اللي طالع tendance اللي كيكون فيه هذاك في كل موسم، على حسب كل موسم. يعني كنصور لكم الجديد كذلك ديال الجلابة المغربية، وكنصور معكم كذلك الشهيوات ديالي من المطبخ ديالي البسيط، الشهيوات اللي كنقادهم في داري بطبيعة الحال. وكذلك كنهضر معكم على قناة مربوحة تيفي وقناة محبوبة كيف ما سبق. نكمل معكم الفيديوهات او هذا الفيديو هذا. كذلك كما قلت لكم كندير معكم شهيوات منزلية، السهل او وصفات يعني سهلة ديال العشاء ديال الغداء. كاينه في القناة ديالي الوصفة ديال ال pastitsio، اللي بغى يجربها راه كتجي اكثر من رائعة. غير دخلوا وشوفوا الفيديو غادي يعجبكم، كاين في القناة. وكذلك كنصور معكم روتينات خفيفة في المنزل ديالي او في المطبخ ديالي، وقصص كنعاود معكم كذلك حتى قصص اللي رائعة، قصص اللي حقيقية، قصص اللي توعوية بطبيعة الحال، وحتى خرجات مثلا، خرجات ديالي اللي كنقدر، خرجت هكا في البحر او خرجت في شي بلاصة، كنصور معكم الاجواء اللي رائعة. وكذلك حتى المشتريات ديالي اللي كناخذهم من بيم، وكنقول لكم كذلك نصائح على هذاك المشتريات ديالي، واش زوينة ولا لا، واش صدقات ليا ولا لا. وكذلك نهضروا على شي قضية مثلا مشهورة في القناة في المغرب، يعني مثلا كنهضروا عليها وكنحاولوا نعرفوا الاراء ديال المتابعين. وكذلك كنصور معكم حتى الحيل، مثلا هنا صورت معكم الحيل ديال الغسالة الاوتوماتيكية سامسونج، كيفاش ممكن نحافظوا عليها وكيفاش ما نطيحوش في نفس الغلط اللي طحت فيه انا، والاجواء البادية. وكنصور معكم كذلك حتى شيوات اللي كيقدموا ال youtubeurs. كان مثلا نقدموا واحد الشيوه لينا كنحاولوا نجربوها في الطريقة ديالهم وكنشوفوا كيفاش جات. وهذه هي القناة ديالي، كنتمنى انها تنال اعجابكم. غير ما تنساوش تدخلوا في القناة، ومن خلال العناوين اللي عجبكم شي فيديو دخلوا تفرجوا فيه، مرحبا بكم وخلوا لينا تعاليق. كذلك جربت انا السفه ديال عائشة زوجة يونس مربوحه، هاد الفيديو هذا هو غادي نتلقاوه في القناة، غير دخلوا شوفوه. صراحة فيديوهات اللي زوينة بزاف، فيديوهات اللي غزالين صراحة كيحمقوا. غير دخلوا شوفوهم. ومثلا هنا كنقول لكم تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامه.